أول ما أرجع المنفردة دائماً صورة أطفالي وعائلتي ووالدتي، إنه كأني عم بقول لهم ببشركم لساتني عايش. ياخدوا المعتقلين بيسفروهم على الشام بالطيارة. هدد رئيس الدورية إذا ما بتستلموهم لهدول 5 رح صفيهم هون قدامكم. حطونا بقفص عبارة عن شبك حيوانات وبلشوا يتهامسوا من برات الشبك إنه هدول اليوم بدنا نصفيهم، إنه يعني عدميل بسبب يعني إصابة وليس بسبب إعاقة. قلت له وين نحن؟ قال لي نحن بفرع فلسطين. هاي الكلمة كانت من أشد الكلمات اللي بسمعها يعني رعباً. فأنا أعطوني رقم 81/10. أنا اسمي شاهر يونس، متزوج، عندي 4 أطفال من ريف إدلب. تم اعتقالي بأيار 2013 ووجهت لي تهم عديدة، منها لها علاقة بالنشاط الطبي والإغاثي ومنها له علاقة بنشاط سياسي. تم إطلاق سراحي بآذار 2017. بلش الوعي عندي لما يوم مات حافظ الأسد، أو الفترة بالتحديد، لما أحد أعضاء مجلس الشعب قال يا جماعة الدستور أقدس من أنه يعدل بنصف ساعة. فهي الحادثة شلون يعني انقطع المجلس وانعقد مرة تانية. وبتذكر رئيس المجلس عبد القادر قدورة لما قال والعضو سيعتذر لأن نفسه الأمارة بالسوء أمرته فردعها. فأنا قلت شو وين السوء يعني؟ هي المقولة اللي بيعرفها كل السوريين بسوريا، إما تكون مخالف أو مخلوف. يعني يا أما مشروعك هو مخالف أو بدك تكون شريك أو تحت اسم رامي مخلوف. بلشت أسأل ليش هالبلد يعني مصادرة، وخاصة بمجال عملي دائما ما أحس إنه يعني هذا بلدي، ما عندي هذا الانتماء. فأخجل بوح بهذا الشعور، لأن أعتبره كمان يعني معيب، يعني عندي مرض بالوطنية يعني أو بالانتماء. أول ما سمعت بأحداث تونس أحكي بيني وبين حالي يا رب يعني هيك يصير عنا شيء، أو رح يصير عنا شيء، أو ممكن يصير عنا شيء. بداية الأحداث رسمياً بدرعا يعني صابني نشوة عارمة فعلاً. يعني نحن شعب بيستاهل يعني نطلع ونثور ونقول، لأن حسيت إنه أنا عم بنتمي لسوريا غير سوريا اللي بعرفها. في سوريا جديدة، حتى هيك شكل خريطة كأن صرت شوفها يعني لأول مرة، يعني إنه هاي سوريا اللي بتعني لي. بالنسبة لمشاركتي كان في إلي صديق كتير بعتز فيه، هو الرسام علي فرزات. كنا عنا شيء اسمه حساب فيسبوك من 2 سنين، يعني بلشنا سوا يمكن بال2009، وكان يعني عدد الأصدقاء جدا محدود، يعني 7-8 عند كل واحد منا.
ما كنت بعرف إنه الفيسبوك هو راح يكون يعني أداة بهذا الموضوع. فكان دعوة 15 آذار بمدينة حلب أو بكل سوريا، فنحن من نشرنا الدعوة على صفحاتنا، حتى ما كان في يعني ميزات هلا بنعرفها بالفيسبوك ما كانت موجودة. وارتفع عدد الأصدقاء عندي لحدود 100 صديق. لوقت حادثة نشرت مقطع كرتوني اسمه نهاية أرنب شجاع، ففجأة بحس إنه لحالي بالفيسبوك، الكل حذفني. فهون يعني حسيت حالي إنه عم بعمل شيء. هلا بعد فترة من مشاركاتي على الفيسبوك عم تشوف فيديوهات لمظاهرات، يعني حس بالخجل إنه يعني شو هالثائر القاعد ورا شاشة كمبيوتر يعني. فقررت انزل لأول مرة لأول جمعة بشارع النيل بحلب. كان في مظاهرة يتيمة من جامع عمار بن ياسر. أول مرة قدرت اهتف فيها هي بجمعة الغضب على ما أظن بحي صلاح الدين، جامع أويس القرني بمدينة حلب. واحد الشعب السوري واحد. حسيت أنا مو أنا، يعني اللي عم يهتف مو أنا، يعني في حدا جواتي هو اللي عم يصيح عني وأنا متفاجئ فيه، متفاجئ من هذا الشيء جواتي اللي عم يطلع. الصدمة كانت بقى بالبيئة والمجتمع، بيئة العمل، بيئة الأسرة، بيئة الأسرة والعائلة الأكبر، إنه أخي هدول المعارضة أو اللي عم يطلعوا كذا عم يخونوا مقابل مصاري. بس أنت يعني حرام، يعني حتى أنت عم تخون ببلاش، والله لو عم تقبض نقول والله يعني عم يخون بلده مقابل المال، محتاج كذا، فحرام عليك. مرة شفت أحد البوستات على الفيسبوك عم يطالبوا للريف بأدوية وقف نزيف ومناشدة وكذا. فعملت مع أصدقائي هيك لمة واشترينا هاي الأدوية وبعتناها. بلشت أول نقطة طبية في مدينة حلب المحررة، مدرسة القنيطرة. كانت المشافي كلها يعني متواجد فيها عناصر أمن عسكري كما أمام المساجد، هن عم يستنوا الإصابات لحتى يلقطوهم. فكان إنشاء نقاط طبية خفية هو الحل. كان موضوع إدخال الأدوية، يعني الأدوية والسلاح كانوا سيان يعني، وحتى يعني حسب ما تبين لي لاحقا أنه الدواء والمستلزمات الطبية هي أشد خطورة من الذخيرة. تعرضت لعمل جراحي بالمشفى اللي أنا كنت فيها بسبب كتلة، ورحت استشفاء يعني على بيتي. كل هاي الفترة أنا بروح عند عائلتي بالسر، وبعد دخولي للبيت بنصف ساعة بتفاجأ بعناصر الأمن العسكري بيدخلوا علي البيت، وكنت أنا وأحد أطفالي فقط. وإذ بشوف
عنصرين أو 3 بأسلحتهم وجعبهم والعتاد الميداني. لاحقا عرفت أنهم 14 عنصر. ونزلنا. فرع الأمن العسكري ببعد دقيقتين أو 3 عن بيتي. لما وصلت على فرع الأمن العسكري بلشت نبرة السخرية بسبب إعاقتي. استلموا مني أماناتي اللي هي جهاز آيباد وتليفوني وجزداني، وجردوني من ثيابي ودخلوني على منفردة. فقدت الإحساس بالزمان والمكان، ومضت صيفية كاملة أنا بهاي المنفردة. كانت أيام عصيبة. أفرح لما يطالعوني على التحقيق لأني بدي أطلع من هذا، وبنفس الوقت أفرح لما يرجعوني من التحقيق، يعني بدي أخلص من التعذيب. بالتحقيق بالأمن العسكري كان سيل من الاتهامات، يعني هن كل جلسة يعرضوا علي تهم جديدة، كل جلسة يعني يوجهوا لي شيء جديد. فأنا ما لحق يعني دافع أو استوعب. يعني حسيت حالي محاط بالاتهامات من جميع الجهات. هاي المنفردة كانت يجيبوا عليها ناس شباب معتقلين. شوي شوي صرت يعني ثابت فيها، وتزيد وتنقص، أوقات توصل ل 12 شخص. لما يذيعوا اسمي أطلع مع دعوات وتمنيات إذا كان معي حدا بالتوفيق والسلامة. حقيقة كان تقريبا ياخد اللي بده إياه وياخد اعترافاتي. يعني أنت إنه كاتب بوست على الفيسبوك إنه حدا يضرب رصاصة ويريحنا منه، فأنت هذا الكلام تقصد فيه سيادة الرئيس؟ قلت له إيه. فهذا كافي إنه خلص يعني أخذ منه اعتراف. طبعا هاي تهمة هي تحريض على اغتيال رئيس الجمهورية. عدة مرات توجهت لي وتحاكمت عليها. أصعب شغلة تعرضت لها بالأمن العسكري هي الشبح على الجدار ورؤية بعض المعتقلين جثث بعد ما نزلوهم من الشبح، لأن كنت أسمع صرخاتهم لما أروح على التحقيق وأرجع. وأحد المرات بالمكان اللي لازم أسمع فيه صرخة دعست على إيد، ولما تعلقت على عبارة عن شبك حديد انتابني خوف إنه لاقي مصيرهم. كان هون الخجل، يعني إنه عم بروح على رجلي وبرجع على رجلي، وفي يعني صبية معلقة يعني على الشبك. جانا يوم إنه يا جماعة هيك بين المعتقلين صاروا يحكوا إنه عم بياخدوا المعتقلين بيسفروهم على الشام بالطيارة.
فكان يعني هذا شيء يعني غير قابل للتصديق، يعني معتقل بيسافروه على الشام بالطيارة مشان إيش يعني؟ حتى كانوا يقولوا إيه، بدل ما ينقلوا معتقل بنقلوا صندوق ذخيرة أهم منه. بلش الترحيل، راحت أول دفعة عبارة عن 10 أشخاص، وكان اسمي بالدفعة الثانية، وكنا 5 أشخاص، أنا وشابين عسكريين منشقين وفتاتين. أخذونا بمكرو على مطار حلب. مطار حلب كان في معتقلين جايين من فرع المخابرات الجوية. اجتمعنا مع بعض، رفضوا المخابرات الجوية بحلب يستقبلونا أو يستلمونا، فهدد رئيس الدورية إذا ما بتستلموهم لهدول ال5 راح صفيهم هون قدامكم. فتم استلامنا. طبعا المخابرات الجوية هي عم بتدير مطار حلب. بتذكر تم يعني سحبي من مجموعة المعتقلين، وسحبوني وثبتوني 2 واقفا، وبلش حولني لكيس رمل، وبلش اللكم والرفس على كل أجزاء جسمي، وكل ما أوقع من شدة الضربة يردوا يوقفوني. حتى أحد الضربات يعني ارتطمت بسيارة وحاولت هيك يعني أخبي حالي تحتها، فقلع هيك قطعة معدنية من على جسم السيارة وبلش يضربني، لحتى توسلت له انه هو عم يضربني وبيطلب مني وقف، فحتى توسلت له انه انا معاق، يعني صعبة وقفتي لحالي. حطونا بقفص عبارة عن شبك حيوانات، وبلشوا يتهامسوا من برات الشبك انه هدول الشباب هدول اليوم بدنا نصفيهم. فهون بقى كل واحد ردة فعله، البنات صارت تبكي، نحن نبكي نعيط كذا، يعني انه جابونا على المطار ليصفونا. كان في شاب الله يرحمه توفى معنا على الطريق اسمه أحمد عرعور، وشاب تاني كمان اسمه ماهر عساف. هذا كان يعني تعرض للضرب بسبب بكائه بصوت عالي. أحمد عرعور بس كانت تهمته إنه اسمه عرعور، يعني كنيته عرعور، كان وقتها عدنان عرعور هيك له صيت وله كذا، وهذا ما بيقربه بالمرة يعني، ولا له علاقة فيه، ولا لا من قريب ولا من بعيد، هو يعني شاب كتير بسيط. فتم تصفيته على الطريق، يعني ما وصل معنا. بعدها سحبونا على أرض المطار، علقونا بجنزير واحد بسبب يعني تقييد حركتي. كان في عندي مشكلة إنه أنا واكب اللي عم يمشوا، فوقع كتير، فاستنى منهم يعني شوية هيك شفقة، لكن يعني شوف العكس، إنه يبلش الضرب والسحل، حتى لما يركدوهم بأرض المطار يركدونا كجنزير واحد. اللي يوقع يصيحوا بالبقية إنه كملوا شدوا. يجروني رفقاتي، يعني مجبرين يجروني. لما نستلم من دورية لدورية، وخاصة لما طلعنا على الطيارة، أعمل حالي إنه يعني
عدميل بسبب يعني إصابة وليس بسبب إعاقة. فهمتي كيف؟ إنه مثل كأني واحد رجله مفكوشة أو هيك شيء، يعني أعمل الميلة إنه جديدة علي لحتى ما أحسسهم إنه أنا معاق. لفت انتباهي بأرضية المطار كان هيك على مد نظرك أكياس أو أكياس سود أو هيك مثل شناتي سود وكذا. فواحد الناس اللي عم تضربنا بتعذبنا وكان عم بيقول لك مو حرام عليكم؟ طيب مو حرام هدول هالشباب كل واحد أخته بتعشقه؟ فعرفنا إنه هدول 60 جثة موجودين على أرض المطار بأكياس نايلو، هدول يعني جنود سوريين انقتلوا بحلب. طلعت على الطيارة، قيدونا للكراسي، نحن الخمسة بذكر، 20 البقية ما بعرف لأن هول الطماشات يعني انحطت بشكل كامل. وبلش يعني هيك الضرب على الماشي ذهابا وإيابا، وبلشوا يطالعوا بقى شغلات تانية على الطيارة، وطالعوا مدنيين اللي هن عوائل ضباط عم يخدموا بحلب فحابين ينزلوا على الشام، فطالعوا معنا نساء وأطفال. بس واحد سحل حاله أو بده يريح حاله أو بده يريح إيده من الحزامة كان ينهالوا علينا بالضرب. حتى سمعت يعني طفل أو طفلة عم بيقول ماما ليش عم يضربون؟ مين هدول؟ فالأم بس. هاي العملية استغرقت من الساعة 2 الظهر تقريبا أو الظهر لأذان الفجر ثاني يوم، لأن سمعت صوت الأذان لما نزلونا من الطيارة وسلمونا أو سلمتنا المخابرات الجوية بمطار المزة. بمطار المزة يعني هي فترة مظلمة تماما، قعدت تحت الأرض، نزلونا دراجة منيحة عدة أيام، ما بتذكر يعني ما بقدر أحدد، بس هي أقل من أسبوع. بعدين طالعونا وأخذونا على فرع ما بعرفه، قالوا الفرع 235. لكن دخلونا شوي شوي. نحن كان بس أنا عندي هدف واحد بالحياة، إنه يفكوا لي الحزامة وبعدين موت، ما عندي مشكلة. هيك إجا شاب، قلت له وين نحن؟ قام قال لي نحن بفرع فلسطين. هاي الكلمة كانت من أشد الكلمات اللي بسمعها يعني رعبا. طلبونا بعدين يعني أعطونا الهي وطلبونا لبرا، طلعنا صفونا على التصوير كل واحد برقم بالوضعيتين. فأنا أعطوني رقم 81/10، يعني مهجع رقم 10 والرقم 81. وأعطونا تعليمات إنه ما بيصير بأي شكل من الأشكال وتحت أي ظرف تذكر اسمك الحقيقي فقط،
81 فقط رقمك. فلجأوا لزميلي العسكري المنشق وسألوا شو اسمك؟ قال له 27. قال له شو اسمك ولا؟ قال له 27 سيدي. قال له عم بقول لك شو اسمك؟ قال له 27. قال له يا حيوان عم بقول لك شو اسمك، بدي اعرف اكتب اسمك، بعدين بتغير رقم، بعدين بتقلي رقمك. قام قال له عبد العظيم، ما بعرف هيك بتذكر اسمه، لسه ما كمل اسمه وبلش في يضرب له راسه هيك على حنفية كانت موجودة مرسلة مكسورة، ما تعرف يدق راسه منين ينزف. دخلنا بعدين على المهجع اللي بيليق بهيك اسم، اللي هو مهجع 10 بفرع فلسطين. يعني لا يزال الانطباع الأول لحد الآن بيراودني بأحلامي لما أول ما دخلت على المهجع شلون أكوام من اللحم العاري موجودة بهذا المهجع. شي يتخيل لي أهل الكهف من طول لحاهم وشعرهم الطويل الهاي، وشي يتخيل لي يعني مصنع لحوم أو هيك شي، يعني مذبح لحوم. إن كانت أجساد عارية. صابني يعني صدمة، يعني ما بتخيل من لزوج، يعني أولا ما بقدر أوقف بسبب إصاباتي وبسبب لزوجة أرض المهجع من العرق والوسخ، وين بدي دوس يعني، وكله عم يطلع فيني وعم بشوف يعني عيونه وعم بشوف كذا. أخذت زاوية وقعدت